شوف لي اكو squad جواي، شلون راح اتعامل وياهم؟ طبعا انا سمعت واحد يبندج، نزلت له من الشباك. هنا الخصم تفاجأ بي، راحوا بسهولة، لا تعبت وياهم ولا ظليت اماطل بال fight، خلصتهم بسرعة. هسه انت لاحظ لي، شوف قوة الخصم هنا ايش قد ما server خليجي. شوف، طبعا هنا خلص المخزن مالته وحول على ال M4. ال M4 damage ها اصلا ضعيف، ال Groza قوية. شوف، طبعا الفيديو كامل صار، تقدرون تشاهدونه على البرنامج الاحمر بال bio. تحياتي. شوفوا لي ال aim، اللي يحب ياخذ الحساسية، هم الحساسية بال bio. فتحت راسه. وهسه ابوش ما انطي فرصة للخصم حتى يعالج، وحتى لو يعالج راح اواجه واحد ضد واحد، فذاك اكيد دمه low، يعني ما يلحق يعالجه. شوف، طبعا ال ultimate يوم 22 بهذا الشهر راح ينزل. فهنا أنا جايبه 18 kill وشاهدت ردة الفعل بس، فلا تنسون ال like والمتابعة. صراحة هذا التحديث كلش بي lag، والله العظيم جاي اعاني، حتى اريد اطلع لقطات ما جاي اقدر. مستمرين، الله كريم. تحياتي لكم.